كتبدا القصة مع مجموعة من السيارات تابعين واحد الكار ديال نقل السجناء. هذا دوم شفار، قمار، نصاب، ما خلاه ما دار. ملي تشد حكموا عليه ب 25 عام ديال الحبس، ودوك الطوموبيلات تابعين الكار يحاولوا يهربوه قبل ما يوصلوه للسجن. هذا زريق كان عامل FBI كيحاول يشد القراع، ولكن وسط المهمة تصاحب مع اختو مية، ولا واحد من اعز صحابه، ودابا مخاطر بال carrière ديالو باش يعاونو يهرب. اللي في الطوموبيل الثالثة حتى هما صحابهم، ولكن ما غاديش نحتاجوا لسمياتهم، ما كاينلاش نتقلوا بهم. خوتنا كانوا مطيحين سنانهم في داكشي ديال الطوموبيلات. عطات مية الطوموبيل اللي في قلبها، فات الكار وقفات قدامه، ومع هرب عليه خرج زريقه خلاها دخل فيه. قلت ليك ضرب الكار في الطوموبيل تشتت. وصل الخبر ديال هاد الشيء للسلطات، ومن بعد مده قصيرة وصلوا للبلاصه. كاع المساجين كانوا تما، حتى شي حد فيهم ما وقعت ليه شي حاجة، ولكن القرع غبر ليه الاثر. فين مشى، شمن طريق شد، الله اعلم. الحاجة الوحيدة اللي كانوا متاكدين منها هي اختو مية والعميل براين هما اللي عاونوه يهرب. مور هاد الشيء اللي دار زريقه صدرات عليه وعلى صحابه مذكرات بحث، والبوليس ديال البلاد كاملة بداو كيقلبوا عليه. دازوا الايام، الاسابيع، وفي واحد الصباح غنشوفوا زريقه ومية داخلين الفافيلا في البرازيل. غا وجوه الشرع وليدي، من صغيرهم حتى الكبير، بقاو داخلين شادين في بعضياتهم. دوك المشرملين كيشوفوا فيهم، ومع وصلوا لواحد الزنقة دورهم بالاسلحة. صحابنا ما عرفوا راسهم باش تبلاو، يلا داروا باش يرجعوا منين جاو. سمعوا واحد تيقول لهم تسناو، داروا موراهم لقاو صاحبهم فينس. بالنسبة اللي ما تفرجوش في الجزء الاول، هاد فينس كان واحد من العصابة ديال القرع، كبر وتربى هو في نفس البلاصة، داروا بزاف ديال العمليات، وفي اخر عملية ليه كانت تضرب ضربه خايبة، عاتقوا براين عاونو يهرب، وصافي ملي تشافى جا للبرازيل، ومن ديك الساعة هو عايش فيها. مية شافتو بغات طير بالفرحه، رحب بيهم، مراتو حتى هي ما قصراتش معاهم. فينس باش جاي باش داير، كاين واحد الضربة اليوم، اش بان لكم؟ حساب لك زريقه يقول ليه لا انا معاك، شنو هاد الضربة؟ كيوافق قبل حتى ما يعرف العملية. طاقي ليا صاحبك اللي ديما داخل معاك على القرعة. اسيدي العملية سهلة، واحد ال train محول ثلاثة ديال الطوموبيلات حجزوا عليهم، حنا غنمشيو نسرقوهم منه. النهار الاخر غنشوفوا مية وزريقه راكبين في ال train اللي فيه الطوموبيلات. مع وصل للبلاصه اللي دايرين فيها مع صحابهم جمعوا الوقفة، وهما قاصدين المقصورة اللي فيها الطوموبيلات. ضرب زريق على ثلاثة ديال العملاء من قسم مكافحة النعناع والسكر glacé. في الاول دهشر شوية، ولكن دغيا عاود جمع راسو. دخلات مية في ال contrôle ليها وحتى سرق ليه زريقه الكارت اللي كيحلوا بها الباب، وكملوا المقصورة ديال الطوموبيلات. في نفس الوقت غنشوفوا فينس وصحابو تابعين ال train بواحد dépannage. ال dépannage براسها خاصها dépannage. ترى قلت لك بقى فيها غير الكادر وهكا كتعطي الكودرون صليه. قدروا يلحقوا على ال train، قادها الشيفور مع المقصورة وبداو كيقطعوا. ما كاملاش 5 ديال الدقائق حتى كانت المقصورة مشرشمه. طار داك الطرف اللي قطعوا، لقات مية وزريقه القرع واقف قدامهم. وانت امتى جيتي؟ لقيتهم قال لك غادي لشي مهمة جيت معاهم. كيهضر على braquage بحال الا كانوا غاديين للسوق ومشى معاهم. خوتنا كانوا ضابطين الامور. طلع فينس في الطوموبيل الاولى، ربطوها بالحبال جروها لل dépannage، ومع تحطات في الارض ورك حتى يغبر المسمار. بغات مية تركب في الطوموبيل الثانية، ما خلاش واحد هو يكبتها معاه براين. بداو كيتناقروا، دخل القرع، دخل واحد اخر من العصابة. المهم في الاخير قدروا يخليو مية تسوق ديك الطوموبيل، ولكن عرف القرع انها ما غاديش يتفاهموا مع هادو. قال لمية تهرب بالطوموبيل لواحد البلاصة حتى يلحقوا عليها، ومع نزلوا الطوموبيل من ال train شبكوها معاهم. في نفس الوقت ضربوا دوك العملاء على ال dépannage، قصدوا المقصورة، والدعوة غترون. ها شد لقى زريقه شاف هادوك اللي في ال dépannage غيتبعوا مية، خلى القرع يتكلف بهادوك اللي في ال train ونقز على حبهم. بدا كيتقاتل، قدر يطلع، ومع تقاد معاهم ضرب لواحد الحبل في عنقر ماه برا وكبتها مع الاخر. ها شد لقى خونا اللي بقى معاه حتى هو كيطيح. بقاو دقه فيا دقه فيك، واحد اللحظة دارت لهم ال volant وهي تبدا ال dépannage قاصده ال train. يلا الحق زريقه يضرب خونا غيبوك، تسمع ديك تشاخ، دمرها ال dépannage، انفجرت ال réservoir ديالها، ولكن قدر زريقه يعلق في اخر لحظة. صفى هادوم الواحد منهم، جا في الاخر طيحو وركب في الطوموبيل الثالث. في هاد اللحظة وصلوا عندهم العملاء. خونا الاخر ما كيعرف لا عملاء لهم يحزنوا، تيرا فيهم صفى لهم بثلاثة، ويلا غيتيري في دوم ديمارا الطوموبيل وحفاظ. بدا تابع براين، train قاصد واحد الجسر، قدر زريقه ينقز عنده الطوموبيل، قالوا صافي فلتو، ولكن جابوها عبار مع المنحدر، تلاحوا بطوموبيلتهم في الماء، وملي خرجوا يكملوا الهروب لقاو اعضاء العصابة كيتسناوه. يتحرك شي حد غير ودعو. ما جات فين توصل العشية حتى كانوا معلقين في واحد الكراج. صحابنا دبروا عليها، دخلوهم معاهم في عملية خسروها ليهم وتسبوا في موت ثلاثة من الرجال ديالهم. هذا زعيم العصابة رايس، خونا مافيوزي ما كيرحمش، هي يسول فيهم، حاول يقنعهم يقولوا لي فين دات 100 طوموبيل، ولكن والو. ملي شاف الهضرة ديالو ما غتجيب معاهم حتى نتيجة، امر الرجال ديالو يصفيوها ليهم وتحرك يقلب على 100. دوم كيعرف مزيان اش كيدير. مع بعد رئيس بغاو يقتلوهم، دار يدي ديك تصط فكهم ونقز على حبه. ها شد لقى صفوها ليهم كاملين وجدوها عفطه وحده للبلاصه اللي داروا مع 100 تسناهم فيها. مور السرقة ديال ال train صافي صحابنا دبروا عليها. ما جا فين يوصل الليل حتى صيفطوا لهم واحد من افضل العملاء، لا حبيب مقدر سميتو هوبز، وجا لهنا خصيصا باش يلقي القبض على دوم وعصابته. خونا كان صارم بزاف وعنده فريق خاص كيمشي معاه في كاع العمليات ديالو، وهو كيجمع الادلة من ال train وقفات عليه وحده قبل ما نعرفوا سميتها. واش نقول لك الحاج مطيش، بيني وبينك. قنبوله. خدنا سميتها الينا من الشرطة المحلية، وهوبز بنفسه اختارها باش تكون المرشده ديالهم في هذه المهمة. اختارها هي بالضبط حيت كانوا صفاو العصابات الراجله وعندها دافع كبير يخليها تبغيهم يتشدوا. نرجعوا عند صحابنا. من بعد مده قصيرة لحق عليهم فينس، سولو سرقه في كان هذا الوقت كامل، شك فيه قال العصابة انهم مخبعين هنا، ولكن دخل دوم فارقهم قبل ما يكبتوها ومشاو يرتاحوا. سالا النهار وفي الليل غنشوفو فينس يقلب في واحد الجهاز راكب في الطوموبيل، قلب من هنا قلب من لهيه، ومع جبد واحد الرقاقه وقف عليه دوم. فينس شافو تصدم، بدا كيتفتف كيقول ليه الا سلموها للرئيس غيخليهم يمشيو. دوم سخط عليه، بدا كيسبو كيقول ليه كان عليك تقولها لينا ماشي تسرقها. في الاخير جرى عليه من تما وجلس مع زريقه واختو مية يشوفوا شنو فيها. زريقه ولد الحرام كان كيطير في داكشي، دخلها في ال PC تصاد جبد كاع داكشي اللي فيها. اشنو فيها اسيدي؟ ديك الرقاقه فيها كاع الاعمال ديال الرئيس، العملاء اللي كيبيعوا ويشري معاهم في السكر glacé، البلايص اللي مخبع فيهم فلوسو، وحتى من الضباط اللي كيدبر عليهم باش يديروا عين ميكا كاينين تما. باختصار الا مشات حتى طاحت ديك الرقاقه في يد الاعداء ديالو غير يودح. وهما مازال كيقلبوا فيها غنشوفوا هوبس والرجال ديالو قاصدينهم. حاولوا شي وحدين من الفافيلا يديروا لهم ديك اللعيبة ديال اجيا ولد فين انت. مع جبد هوبز الفردي كتسمع ديك تمازيرت، هذا غيقول لك مانيك بالفردي، والله يا حبك حتى يطير لك الشقفه ديال راسك. يلا فاتوا دوك البراش هجموا شي وحدين من اتباع رئيس على دوم وصحابو. دوم اللي معاه سمعوا صوت القرطاس خداو الشريحة وعلقوا، بداو العصابة تابعينهم. هوبز والرجال ديالو حتى هما دخلوا على الخط، والدعوة غترون قرطاس يترعرع، ترى ما كاين غا قتل ولا موت. زريقه ومية علقوا في جهة والقرع علق في الجهة الاخرى، كانوا تابعينو غير العصابة شوية حتى بدا هوبز كيجري موراه، دور وجهه بان ليه وهرب الطاهر. جا زريقه في شي وحدين تعرضوا ليهم وبداو مية كيعلقوا من سطح لسطح، نقز من هنا نقز من لهيه حتى وصلوا لواحد البلاصة عالية. داروا لقاو جوج مسلحين جايين ليهم، عرفوا بلي ما عندهمش حل اخر من غير ينقزوا، وبالفعل داكشي نيت اللي كان. رجعوا اللور شدوا بعضياتهم وكتسمع الحافظ الله من زهرهم جابوها مع داك القصدير كان عليهم الدق. وهوبز كيجري مور القرع تعرضوا ليه ثلاثة، هوبز حتى هو قرع ومقادر. القرع كيخرج غا عالم ولا ظالم، وهذا القرع ظالم كبير. خلينا من الكروشيات ويبقى يكثر معاك الضرب، هذا عنده دقه بطلة اللي عطاه وحده ما كيزيدوش الثاني. قدر دوم يهرب للمقدر وهو داير في واحد الدورة جابها عبار مع ديك الينا. البوليس هز يديك، لا البوليس دايرين هكوله، وانا كون حساب ليا البوليس بحال هكا وكون سلمت راسي شحال هادي. وهي مازال كتهدو شبك فيهم القرطاس، كتسمع ديك خونا واخا بغات تشدو عاونها، هو مدرقها وهي كتغوت البوليس حبسوا ال tir. قال لها راه عارفينك بوليس داكشي علاش كيتيريو فيك، والمراة تقرا ولا اني حد السادس. وما كيتيريو فيها خرجوا الضباط اللي معاهم طيحوا حبهم كاملين. ملي حبس القرطاس طلات حداها لقات القرع غبر، تلاقى القرع بزريقه ومية وخرجوا من تما من خلال واحد القنوات ديال المجاري. القرع شاف رونوها في المدينة وكلشي فيها ولا تابعهم، قرر يخويوها بمرة. قال لمية وزريقه يمشي هو غيلاهي العصابات حتى يخرجوا من البلاد، ولكن مية رفضت هادشي بمرة، وملي شافتو مصر قالت لي انها حامله. صحابنا سمعوا هادشي تصدموا، في نفس الوقت فرحوا، وديك الساعة تحركوا لواحد الدار يتخبعوا فيها بين ما فكروا في شي حل. بداو كيديو ويجيبوا في الهضرة، كيحاولوا يلقاو شي تخريجه من هاد الوحله. في الاخير الحل الوحيد اللي لقاو هو يسرقوا للرئيس فلوسه كاملة، يمشيو يبداو بحياتهم في شي بلاصة بعيدة. الرقاقه اللي فيها البلايص اللي كيخبع فيهم فلوسه عندهم، واللي خاصهم دابا هو team يعاونهم في السرقة. اتصل كل واحد فيهم بالاشخاص اللي كيعرف، والصباح بداو كيوصلوا واحد مورا واحد. العضو الاول هان، العضو الثاني العزي وعشير زريقه، عندنا باركر جازيا اللي كانت عاونتهم في المكسيك، واخيرا دوك الجوج اللي كانوا كيسرقوا مع دوم البترول. تجمعوا كاملين في واحد الهونغار، بدا دوم كيشرح لهم الخطة وغيبان باللي غد ترون. جمعوا غا هما وليدي، الخطة سهلة، قدرنا انا وزريقه نوصلوا ل 10 البلايص كيخبع فيهم رئيس فلوس، وإلا نجحنا في السرقة ديالهم غنكونوا القليلة ضربنا واحد 100 مليون دولار. من يول ينطح من يول. هو كيعطيهم البلايص ديال المخابئ اللي كنعرفهم من الرقاقه. دخلت جزائر قالت لي انا كيبان لي الخطة فاشلة من البداية. كيفاش؟ شنو خلاك تقولي هكا؟ قالت لي مع غنسرقوا المخبأ الاول ديال الفلوس اكيد غيامن التسعود اللي بقاو. وهي مازال كتشرح لهم، قال لها القرع انها déjà فكر في هادشي كامل. ها ولا ايش وصلتي؟ شرح لهم ال plan كامل، والنهار الاخر بداو التنفيذ. والرجال ديال الرئيس كيحسبوا الفلوس في واحد من المخابئ حتى دخلوا عليهم. الرجال ديال الرئيس ما عرفوا راسهم باش تبلاو، سربوا لحبهم تبتوهم، جمعوا كاع الفلوس اللي تما شعلوا فيها العافية. وقال دوم الواحد يقول الرئيس ان هذه غير البداية ومازال مازال. الرئيس مع تسرق واحد من المخابئ ديالو بدا كيجمع الفلوس اللي في المخابئ الاخرى باش يزيد عليهم الحراسة، وهذا الشيء نيت اللي كانوا باغيين صحابنا، وداك الشيء علاش هجموا على المخبأ الاول. قالوا صافي غادي يجمعها في بلاصة وحده وغادي نهجموا عليها نسرقوها كاملة، ولكن ملي تبعوا الطوموبيلات ديالو تصدموا بيه خدا الفلوس لواحد الخزنة في الكوميساريه، وغيكون خونا شاري البوليس ديال المدينة كاملة. صحابنا ما عرفوا راسهم باش تبلاو، كانوا باغيين يسرقوا غير الرئيس حتى لقاو راسهم ولا خاصهم يسرقوه من وسط الخزنة ديال الكوميساريه. وبزو الرجال ديالو كيقلبوا الطوموبيل اللي خلاو صحابنا في المخزن، وصلهم خبر الهجوم اللي داروا على المخبأ ديال الرئيس. بداو الرجال ديالو كيقلبوا الطوموبيل كيحاولوا يجبدوا منها شي دليل. من بعد مده لقاو البلاصة ديال الرقاقه خاوية، وهنا عرفوا بس انها عندهم، ومنها عرفوا البلاصة ديال المخبأ اللي هجموا عليه. صحابنا قبل ما يهجموا على مقر الشرطة كان خاصهم ضروري يعرفوا نوع الخزنة اللي مخبأ فيها الفلوس. الصباح غنشوفوا اللوين داخل الكوميساريه بصفته عميل FBI. اللوين ولد الحرام كيعرف مزيان اش كيدير. السلام عليكم، معك الضابط العزيوه، خدام. خدام على شي قضية هنا وبغيت نخلي هذا ال box في المخزن ديالكم. الضابط المسؤول على المخزن ما شكش فيه بمره، خدا من عنده ال box، دخلو للمخزن، ومع خرج وسد الباب خرجت من الكرتون طوموبيل صغيرة فيها كاميرا. بدا باركر كيدور بها تما تيقلب على الخزنه، وبالفعل من بعد مده قصيرة ديال البحث قدر يوصل ليها. درسها مزيان، عرف النوع والسمكه ديالها. والنهار الاخر غنشوفوا دوك الجوج اللي معاهم داخلين القنوات الصرف الصحي ديال الكوميساريه. فتحوا واحد القناة خشاو فيها متفجرات، وواحد من الضباط في الطواليت كتسمع ديك بوم، عرفتي داك الشيء ضرب في السقف. الضابط مسكين مع فراسو باش تبلى. رونوا ديك الطواليت كامله، وفي العشية جاو على اساس عمال صيانه، ضاربين حطه مزيانه ال matériel ديالهم، حتى شي حد ما شك فيهم. قصدوا نيشان الطواليت، حطوا لافته ديال الاصلاح، سدوا عليهم الباب وبداو كيقلبوا على الاسلاك ديال كاميرات المراقبه. قدروا يحدوا البلاصة ديالهم بواحد الجهاز، هرسوا الحيط جبدوهم، ومع لصقوا فيهم واحد الجهاز بداو صحابهم كيشوفوا كاع داكشي اللي واقع لداخل. ملي قضاو الغرض اللي جاو على قبلو رجعوا الحيط كيف ما كان وتحركوا في حالهم. من خلال الكاميرات لاحظوا ان الممرات ديال ال parking ضيقين بزاف، وخاصة طوموبيلات سراع اللي بغاو يدوزوا قدام الكاميرات بلا ما يرصدوهم. قال لهم دوم يضربوا الطوموبيلات على حسابه، وخدا معاه زريقه وقصدوا واحد المضمار ديال السباق. اصحابنا مطيحين سنانهم في المراهنات على الطوموبيلات. ما جا فين يطلع الصباح حتى دخلوا بواحد الطوموبيل كتغوت. قادوا الكراج بحيث ولا فحال المنعطفات اللي في ال parking ديال الكوميساريه، وبدا براين كيتيستي ال plan. ما كاين غورك حتى يغبر المسمار. بدا كيدور كيحاول يهرب للكاميرات، ولكن السرعة ديال الطوموبيل ما كانتش كافيه. مشاو عاوتاني قمروا جابوا طوموبيلات اخرين، وبدا كل مرة كيجرب واحد منهم. ما كاين غا كسيري دريفتي والو، حتى شي واحد فيهم ما قدر يفلت. قدروا شي وحدين يهربوا الكاميرا ولا جوج، ولكن ضروري ما كانت كترصدهم شي وحده. وسط هادشي دبرها على خزنه بحال اللي في مقر الشرطه، جابها الباركر يتريني فيها قبل ما يمشي يحل الخزنة الحقيقيه. باركر من الشوفه الاولى بانوا ليه جوج كودات، الكود الاول رقمي والثاني غالبا غيكون البصمة ديال ريس. سولو اللوين شنو اللي مخليه متاكد ريس غيدير البصمة ديالو. قال لي تخيل تكون عندك خزنه فيها 100 مليون دولار، غتثق في شي حد اخر يدير البصمة ديالو؟ لا. ايوا بدا وسكت. قالها لباركر بلي غيتكلف بال plan ديال البصمه، وفي العشية غنشوفوه هو جازيل عاصرين على رايس في واحد الشاطئ. هان كان تيبان فاهم بزاف مع جيزيل، كيديو يجيبوا في الهضره، كيضحكوا مع بعضياتهم، وغيبان بلي كل واحد منهم عاجبو الاخر. مع بان ليهم ريس سالا الخدمة مع شي وحدين، حيدات ختنا حوايجها وقصداتو، بدات كتعوج عليه، خلاتو يبقى يقيس فيها، ومع تاكدت منه لصق البصمات ديالو في حوايجها تسلات. وباركر مقاتل مع الشفرة ديال الخزنة حتى وقف عليها هاز المايو ديال ختنا. مال هذا؟ وقلتي بغيتي البصمات ديال ريس، ايوا صافي ها هما هنا. لا ما تقولش ليا، وصافي شد البصمات وهنينا. وسط هذا الشيء غوتات لهم مية ياك والو باس. قالت لهم هو بصرف الهويات ديالهم اكيد غادي يعرقل لهم المهمه. قال لها دوم ان عنده واحد الفكرة باش يراقبوه حتى هما. وفي الليل استدرجوا لواحد المضمار ديال السباقات. هوبس مع وصلته الخبار جمع الرجال ديالو وجد عفطه وحده للمضمار. وصل لقى دوم وصحابو جالسين تما. جبد هو والرجال ديالو الاسلحة نيشوا فيهم، قالوا صافي جدوهم، ولكن يلاه بغاو يضربوا لهم ال menottes كاع الاشخاص اللي تما جبدوا الاسلحة. قال لي دوم حسابك راسك في الميريكان، راه البرازيل هادي يا وليدي. هو شاف المتسابقين اللي تما ما غادي يخليهم يعتقلوا حتى شي واحد، قرر يبدل ساعة بخرى. رجع هو والرجال ديالو ركبوا في طوموبيلاتهم، مع تحركوا خرج كارتر من تحتهم، وهنا غنعرفوا بلي استدرجوهم لهنا باش يلصقوا لهم جهاز تعقب في الطوموبيلات ديالهم. ملي تهناو صحابنا من هوبز ولاو الوقت كامل عارفين فين كاين، رجعوا للتدريب. عياو يتقاتلوا، حاولوا يهربوا للكاميرات، وملي ما وصلوا حتى شي نتيجة قرروا يدبروا على طوموبيلات واخا يبانوا في كاميرات المراقبة ما يثيروش الانتباه. وديال من هاد الطوموبيلات اللي واخا يبانوا في ال parking ديال الكوميساريه ما غيثيروش الانتباه ديال البوليس. في الليل وصلتهم جازل لواحد الموقف كيحطوا فيه البوليس طوموبيلاتهم، حطاتهم خلاتهم دخلوا وتحركات في حالها. قصد كل واحد منهم طوموبيل طلع ديمارا وعفا ترى ما كاين غا كسل وزيدها بالخير. العزي هو مخدم ديك واو واو. ما جا فين يطلع الصباح حتى كانوا في المخبأ ديالهم وهما كيقادوا شي لعيبات في الطوموبيلات. دخل فينس مع مية سريقه، شافو قصدو ساخط عوال يخلي ضاربوه، ولكن قبل ما يوصل عنده تدخلات مية شرحات ليه بلي تبعوها شي وحدين من عصابة رئيس، هو تدخل اعتقها. زريقه سمع هادشي تهدن، طلب منه السماحه، شكروا على المساعدة ديالو، وخا دار لهم داك ال plan وجا معطل خلاه دوم يشارك معاهم في ال braquage. الاعضاء الاخرين ما كانش عندهم مشكل، خلينا من ديك ولا والله ما نقسم معاه مساوس الخاويه. لا صحابنا دافعينها trip، فين تحط يدي تحطوا 10. مرحبا بك اسيدي. في نفس الوقت قال لهم براين ومية غيتزاد عندهم وليد ولا بنيه. صحابهم سمعوا هاد الشيء بغاو يطيروا بالفرح، بداو كيباركوا ليهم كيضحكوا مع بعضياتهم، كانوا في حي عائلة وحده. النهار الاخر يكون هو اليوم ديال العملية. جمعوا ال matériel ديالهم في الطوموبيلات، ومع تاكدوا من هوبز بعيد بزاف على البلاصة اللي غيبراكي وقرروا يتحركوا. خرجوا شي وحدين منهم هما الاولين، ودوم وبراين كيوصيو فينس على مية قبل ما يتبعوهم حتى هجم عليهم هوبز والرجال ديالو. اشنو طرا؟ خونا لقى جهاز التعقب واستعملوا باش يوصل للمخبأ ديالهم. صحابنا ما عرفوا راسهم باش تبلاو، هجم هوبز على دوم، الاخرين حاصروا براين فينس ومية، والدعوة غترون. خلي الاخرين يدبروا راسهم واجي تفرج ليا في المطايفه ديال القرى. خوتنا بجوج ما كيتسرطوش، القرطاس والاسلحة عندهم غير اشاعة طيوطا واللي معلم. انك غتاكل ما عندكش غتاكلها. بداو دقه فيا دقه فيك، والرجال ديال هوبز غير هازين الاسلحة وكيتفرجوا. دخل هوبز لدوم، دوم حتى هو دخل ليه، تلاحوا من تما طاحوا في الارض بداو كيتشقلبوا. واحد اللحظة هز دوم كلامونيت شير على هوبز للراس، وحتى قال غادي يصفيها ليه وقف. اخر لحظة هوبز ملي طلع حداه ولقى الارض محفورة برديه الما في الركابي. كاع لا تخاف، ديك الصلعوصه عندك ما يدي منها الكلامونيت لا حق لا باطل. قدر دوم يغلب هوبز، ولكن الرجال ديالهم مدورينهم بالاسلحة ما عندهم فين يعلق. ضربوا لهم ال menottes طلعوهم في الطوموبيل وما شادين الطريق للمطار يديهم لامريكا. هجموا عليهم الرجال ديال الرئيس، تيراو في الطوموبيل الاولى فجروها، شبكوا فيهم بالقرطاس. نزل هوبز واللي بقاو من الرجال ديالو بداو كيتبادلوا معاهم ال tir، والدعوة غترون قرطاس يترعرع، ترى ما كاين غا قتل ولا موت. ها شد لقى صفا هوبز والرجال ديالو بزاف منهم، ولكن دايرين فحال الجزرة، كل مرة خارجين لهم وحدين اخرين من جهة. وهوبز ملاهي مع واحد قدامه تيرا فيه واحد من اللور بقاذف ديال الصواريخ، وكتسمى ديك بوم. هوبز كلاها ديال بصح، الرجال ديالو كاملين ماتوا. الينا شافت هاد الشيء قررت تحل دوم وصحابو ال menottes، وغيبان بحال ولا كيعجبهم. ملي طاح هوبز نزلوا الرجال ديال الرئيس، بداو كيقربوا لعندو وقال مع راسو هادي التالية ليه، ولكن قبل ما يوصلوا عنده كتسمع ديك ترباق بربلاق. طلقا دوم وصحابو، قلت ليك سرش محب، طيحوهم كاملين. عاون دوم هوبز يوقف، طلعوا في الطوموبيل وعفا. فينس تضرب ضربه خايبة في كرشو، عياو يتقاتلوا معاه، حاولوا يعتقوه، ولكن يلا الحق يوصل القرع على ولده قدامه الامانة امانته. دوم كان حاقد على ريس، وملي مات صاحبه زاد حقد على حبه، واخا عرفهم ريس ناويين يسرقوا ليه فلوسه ومسنيهم هو والرجال ديالو ما غاديش يتراجعوا. صافي دخل على القرعة واللي ليها ليها، وهما كيوجدوا باش يتحركوا. قال لهم هوبز حتى هو غيشارك معاهم في ال plan. تما البوليسي اللي صيفطوا يشدهم كيولي معاه. شاف فيه دوم زعما كيفاش ال plan، قال لي قتل لي الرجال ديالي ما غنتهنى حتى ننتقم منه. اتفقوا يعاونهم غير حتى تسالي هاد المهمة، وبداو التنفيذ. صحابنا ملي عاق بهم صافي نساو بمرة داك ال plan ديال يدخلوا بشوية. ريس غيكون عمر الكوميساريه بالبوليس وكلشي مسلح، البوليس فوق السطوحه، البوليس في الارض، في السماء، تحت الماء، البق ما يزهق. وسط واحد الثقيل كتسمع الحفيظ الله. دوروا وجههم بان لهم الحبيب قاصد الكوميساريه بواحد الحديدة فحال الطراكس، تطحنوا الاخضر واليابس. داز في ال barrière، داز في الحواجز، هو غادي كيفتح الطريق ودوم زريقه تابعينه من اللور، ما كاين غادور ال pneu. عياو يتيريو فيهم من السطوحه والو. هبط نيشان ال parking، دخل في الحيط ديال غرفة الخزنة ريبو، دار marche arrière حيد من الفتحة وجبد السلاح وبدا اللي طلع عليه كيطيح الفقيرة تما. هاز واحد السلاح فيه شي قرطاس فطح، الا مشى حتى حكمه كيحيروا فيك الاطباء. هو ملاهي الضباط غيكون دومو زريقه خدامين. نسالي داك ال plan ديال دخل الكود وفتح الخزنة. خوتنا غيديو الخزنة بكل شيء ليها، ربطوا حبال في الطوموبيلات، الطرف الاخر في الخزنة. اكسير يا عمو اكسير يا عمو، انا معاك الصوين طيس نهيجوا على البحر. قلت لي قلعوا حبه بالحيط ديالها. ريسو الضباط ما فهموا حتى وزه، ملي ما لقاوش الخزنة هزوا الطوموبيلات والتباع. قلت ليك خدموا البوليس ديال المدينة كاملة، ترى حتى اللي كان congé جابو، هما جارين ديك الخزنة موراهم، البوليس تابعينهم، داروا الروينه في المدينة. هافطين البوليس اللي لحق عليهم كيجيو فيه بالخزنه كيطيحوا حب. هاك شد لقى، بقاو علاقين في اتجاه واحد النفق، ومع وصلوا اللي خرج هارون العزيوه بالطوموبيلات ديال البوليس، بداو كيدخلوا فيهم كيبعدوهم عليهم، وما جاو فين يوصلوا لذاك النفق حتى كانوا بعدوهم كاملين. وعقلوا مزيان على هذا النفق حيت مازال غادي يرجعوا ليه. مع دخل دوم زريقه وسطوها نهرب في جهة واللوين هرب في جهة، جاو بوليس اخرين تبعوهم، ومع خرجوا من النفق قصدوا نيشان واحد الجسر، بداو هاربين. البوليس كيحاولوا يشدوهم، وحتى من الرئيس والمساعد ديالهم وراهم، بداو كيقربوا ليهم. المسافة في القنطرة مازال بعيدة. دوم شافهم غيشدوهم قرر يخلي زريقه يهرب ويرجعوا الى زريقه رفض بمرة هادشي، بدا كيقول ليه لا ويا نهربوا بجوج يا نبقاو بجوج. قال لي انت عندك ولد خاصو فاش يجي يلقاك كتسناه. موراها مباشرة برك على واحد الجهة قطع الخيط ديال براين خلاه مشى، ودار لهم بالخزنه ديالو. هو راجع هما جايين عندهم، ما تقاد معاهم، بدا الطوموبيل اللي وصل عندك يهرب عليه يجيب حبه مع الخزنة. ها شد لقى شتت كاع الطوموبيلات وورك في اتجاه رئيس. رئيس شافو قاصدو امر واحد بدا كيتيري فيه، ولكن ما جات فيه حتى شي قرطاسه، ومع قرب لعندهم ضرب ال frein شير عليهم بالخزنه. جات الخزنة في الطوموبيل الاولى فرشخاتها، ومع جرات الطوموبيل ديالو نقز منها خلاها جات في الطوموبيل اللي راكب فيها رئيس. قلت ليك خلى الطايح اكثر من النايض، والنايض تيقول oh mon Dieu، وهو كيتامل في داك الشيء اللي دار. نزل مساعد رئيس نيش فيه، وعييتي ما تطير اليوم نصفي عليك. حط يدو على الزيناد ويلا غيتيري وصل زريقه في الوقت المناسب، صيفط ليه جوج قرطاسات للقلب وانا لله وداد احمد. بدا ريس كيتقاتل، قدر يخرج من الطوموبيل، وفي هاد اللحظة وصل هوبز. انت بوليسي ياك اعتقني. اوبا موت لامك، ملي كانوا غيصفيوها لي الرجال ديالك ما كنتش بوليسي. تيرا فريس قتلو وقصد صحابنا، قال لهم عجباتو الخدمة معاهم، شكرهم على المساعدة ديالهم، ولكن الواجب ديالو ما كيسمحش ليهم يخليهم يمشيو. قال لهم على وجه هادشي اللي درتو معايا غنعطيكم 24 ساعة، جمعوا حوايجكم، قادوا اموركم، ومع تسالي ديك 24 ساعة اللي شديتو غيكمل حياته كاملة في الحبس. ياك الصلعوصيه راس البيضة، القرع ما في حبهم ثقة. يا والفلوس، الفلوس غير نساوها، يلا ركبوا في طوموبيلاتكم وسيروا ما تدوروش. صحابنا قال لهم ما غديوش الفلوس، ما تناقشوش معاه بمرة، ودعوة وركبوا في طوموبيلاتهم وحفاظ. ملي. ملي مشى وقصد الخزنة يشوف شحال فيها ديال الفلوس، تما غيتصدم بها كتصفر. خونا تشوكا، ما فهم حتى وزه. دابا بالله عليك كون كان فيها الفلوس يخليوها لك؟ والله يا وليدي حتى يتشاموا مع امك الكراس. انت اصلا عندهم صلعوصي كتار منك. اشنو طرا؟ كيفاش بدلوا الخزنه؟ اجي نديروا واحد فلاش باك باش نعرف. ال plan كامل وقع في النفق اللي قبل الجسر. ملي بعدوا عليهم البوليس ودخلوا ليه، لقاو جزرة ودوك الجوج مسنينهم بواحد الكاميو. تفرقوا، طلعوا لهم الخزنة ديال الفلوس وربطوا في طوموبيلاتهم الخزنة الاخرى اللي كانوا جابوا يتعلموا فيها. رجعوا للمخبأ ديالهم وبدا باركر كيحاول يفتحها. دور يا ما تدور، دار البصمة ديال الريس، وملي تفتحات لقاوها عامرة بالفلوس، اموال تترعرع، شي 100 مليون دولار والصرف. ترى بغاو يتفربلوا، العزي ولا ابيض بقوة الفرح. قسموا ديك الفلوس كاملة بيناتهم. الباي ديال فينس عطاها دوم لمراتو وولدو، والاخرين خداو الحصص ديالهم وكل فين شده. دوك جوج خوت قصدوا الكازينو، واللوين وكارتر كيبغيو جوج حوايج في الحياه، الحديد والساطات. شراو جوج طوموبيلات كيغوتوا، جابوا جوج ساطات لواحد وعيش معلم. شفتي اللي كيعرف يعيش. ندخل مع ديك جازل في علاقة تحركوا لاسبانيا. اما دوم وزريقه فمشاو يعيشوا في واحد الجزيرة بعيدة عن المشاكل. دازت مده طويلة وهوبز والو واش بغات تنسى ليه ديك الشمته. في واحد العشية وهو في المكتب ديالو، جابت ليه وحده معاه dossier ديال شي قضيه. ياك اودي لاباس، فريق ديال الطوموبيلات سرقوا موقع عسكري. صاحبنا في الاول حساب ليه دوم فرح حيت غادي يعاود يتبعو عاوتاني، ولكن ملي شاف الصورة ديال واحد من الاشخاص اللي جداتهم كاميرات المراقبة لقاها ليدي. اوه ياك ليدي ماتت. كيفاش ال plan؟ اشنو غيطرا؟ واش غيرجع دوم فاش غيعرف ليدي حيه؟ هادشي كامل وكثر غنشوفوه في الجزء السادس. الا عجبكم هذا وبغيتو نديروه قولوا لي في التعليق، وحاولوا توصلوا هذا الفيديو 40,000 like. واهم حاجة ما تنساوش subscribe وبارطاجيو مع اصحابكم. هادي انستغرام ديالي. كان معكم يوسف، تلاقاو في الفيديو الجاي. Peace.